شاعر اننا ما بعاد بزاف على الاستقلال الغذائي نتاعنا، ما بعاد، خصنا برك غير خطوات نديروها، ونديروها بيقين، ما نديرهاش مرغم ولا نديرها لان قالوا لي ديرها، نتيقن. وتشوف اذا ما وصلنا سنة ان شاء الله 2024 2025 باكتفاء ذاتي.